ماشي بلفلوس الكاب يعني ما بلفلوس مش عارف اسمه هو دروس هو بيتكلم ثلاث مرات في الحديث ديالو على نحت خدمه انا تنقول بيتها قوتي بيتها ما تتلاقى هاتي لي واش طرد ديال قلت له ولازم يتابع هذا هو اللي يفهم هو شحال هذا من خدام مرتاح حاجه ديال خضراء وحده شيء صفا شيء ولا من جديد او دولي هو ولا خلي نكمل 9 ونسميه القرن العاشر ولا حاجه لا سنه القرن تعال